سر الطفل السعيد للمؤلف ستيف بيدولف. ما سر افتقار الكثير من البالغين للسعادة؟ فكر في الأشخاص من حولك. قد تجد أن أكثرهم يعانون من المشاكل، وأن البعض منهم يفتقد للثقة، أو لا يملكون القدرة على اتخاذ القرارات أو الاسترخاء أو إقامة علاقات ناجحة. ومنهم من يتسم بالعدوانية أو يحطون من قدر غيرهم ويتجاهلون احتياجات كل من حولهم. وهناك من قد يفاجئك بقدرته الدائمة على التفاؤل والإقبال على الحياة، وتجد أن الروح الإنسانية تزدهر في قلوبهم. إن الحقيقة البسيطة التي تكمن خلف هذا الاختلاف أن بعض الناس مبرمجون على عدم الشعور بالسعادة. لقد تم تنشئتهم منذ الصغر على عدم الشعور بالفرح والتفاؤل، والسبب في ذلك أن بعض الآباء قد لقنوا أبنائهم كيف يكرهون أنفسهم وكل من حولهم بشكل مباشر أو غير مباشر. إن كتاب سر الطفل السعيد يعطي الآباء مفاتيح لتنشئة أبناء سعداء. الفصل الأول: إن الطفل عند بلوغه سوف يسعى دائما للوصول إلى الصورة التي رسمتها له. لطالما تتردد على مسامعنا تلك العبارات: أنت ميؤوس منك، يا إلهي، أنت تشكل دائما مصدرا للإزعاج، سوف تندم على ذلك، وترى أنت شديد الأنانية، كف عن ذلك أيها الأحمق الغبي. إن هذا النوع من العبارات التي نشأ عليها الكثير من الأبناء وتصدر دون تفكير من الآباء تشكل البذور التي سوف تنمو لتصنع الصورة الذاتية التي يحملها الطفل لنفسه وتصبح جزءا من شخصيته. إن بعض العبارات التي نرددها على مسامع أطفالنا تدخل في منطقة اللا شعور لديهم، مما يمكن برمجتها على أفكار معينة دون أن تكون لدينا نية فعلية لذلك. إن الآباء يرسخون دون وعي بعض الرسائل، ويكون لهذه الرسائل صدى على مدى العمر ما لم يتم التصدي لها، كالرسائل التي تحمل الضمير أنت. فإن عقل الطفل يتأثر بها بشكل كبير لاعتقاده أن الكبار يعرفون كل شيء عن كل شيء، وتلك الرسائل تعمل على المستويين الواعي واللاواعي. فعندما تصف أحد الأطفال بالوباء قد يشعر بأنه مرفوض، ويصبح يائسا من قبول الآخرين له أو استعادة ثقته بنفسه. ودعمت الأبحاث أن عقل الإنسان يخزن كل شيء وكل مشهد وكل صوت وكل كلمة إلى الأبد، مصحوبا بالأحاسيس التي ترافق ذلك الحدث. وعليك تجنب العبارات المحبطة لتقويم أبنائك، وقد تكون عبارات بسيطة أو أنك استخدمتها بشكل ودي، كأن تسميهم بأسماء الحيوانات، أو تستخدم المقارنة في التعبير، أو تذكر عيوبهم للآخرين حتى تسيطر عليهم أفكار نحو: يا إلهي، إنك قد أنهكتني، أشعر بتعب شديد، كأنني سوف أسقط ميتة. وهذا النوع من العبارات يجب أن تحذفه من قاموسك إلى الأبد. ولكي تبرمج أبنائك بشكل إيجابي عليك التحدث إليهم بشكل مباشر ومؤثر، وأن تنظر إليهم مباشرة، وأن تلقي إليهم عبارات عرضية حتى يتلقوا المعلومة بطريقة سهلة وطبيعية، نحو: أنت أذكى من أن تتصرف على هذا النحو، لما لا تكف عن هذا وتبحث عن طريقة أفضل للمشاركة. الفصل الثاني: يجهل معظم الآباء أن ما يفعله الأطفال أصحاب السلوك السيء ناتج عن فرط النشاط لديهم. عليك معرفة أن الطفل يراوغ لسبب واحد فقط، هو أن لديه احتياجات لم تلبى. ولكن ما هذه الاحتياجات؟ قد أثبتت العديد من الدراسات أن الحب هو أساس هذه الاحتياجات، ويعبر عن الحب بالتواصل الجسدي الحميم من جانب شخص أو أكثر من العائلة، والحركة الرقيقة النشطة كحمل الطفل والسير به، والتواصل البصري والتبسم في وجهه، وأخيرا بالأصوات كالغناء والحديث مع الأطفال. نحن نعتني باحتياجات أبنائنا الجسدية ونتجاهل المتطلبات النفسية، وهي متطلبات بسيطة ولكنها أساسية. إنهم بحاجة إلى التحفيز الإنساني، وعلينا إعطاؤهم جرعة من الحديث اليومي مع إظهار العاطفة والمديح كي يشعروا بالسعادة. إن الكلام غذاء العقل لجميع مراحل الحياة. ابدأ بالحديث معهم أثناء الحمل وهم صغار، وواصل حديثك معهم والغناء وعزف الموسيقى. وعندما يشرعون بالحديث عليك أن تكون كصدى لحديثهم لتطوير قدرتهم التعبيرية، وكرر ما يقولون ولكن بتصحيح لفظهم للكلمات. الفصل الثالث: عليك أن تساعد أبنائك الصغار على التعامل مع العالم القاسي. يكمن السر في التربية الناجحة بفتح قنوات التواصل مع الأطفال بالإنصات الفعال.
وهي أكثر وسيلة إيجابية للتفاعل مع أطفالنا وحل مشكلاتهم ومساعدتهم على مواجهة الحياة. وعلينا تجنب الحوارات السلبية التي تعمل على تحطيم العلاقة الصحية بين الأبناء والآباء، ومنها: أولاً، تدبر الأمر نيابة عن الطفل. علينا التوقف عن التدخل المباشر لحل مشاكل أطفالنا، وعلينا الاستماع لهم ومساعدتهم على حلها بالنصح والإرشاد فقط. ثانياً، إلقاء المحاضرات على مسامع أبنائنا. ثالثاً، صرف انتباه الطفل لموضوع بعيد عن المشكلة الفعلية. اقتباس: في عالم الكبار لا يمكن أن نبقى أو حتى نرغب في السعادة الدائمة، وهذا ما ينطبق على الأبناء أيضاً. فهذا الهدف ليس بالهدف الصحيح، فلو كنت تحاول إسعاد أبنائك طوال الوقت فسوف تجعل نفسك وإياهم تعسى. الفصل الرابع: علينا تدريب أطفالنا وأنفسنا على كيفية التعامل مع العواطف. إن الوصول للسعادة هو الهدف الأساسي من تربية الأبناء، ولكن علينا تعليم أبنائنا كيفية مواجهة المواقف والتواؤم مع كل المشاعر التي سوف تفرضها عليهم الحياة. ولكن ما هي المشاعر؟ إن المشاعر مجموعات منفصلة من الأحاسيس الجسدية التي تعترينا في مواقف الحياة، وتتراوح في حدتها من الرقة إلى منتهى القوة، وهي تصاحبنا دائما في أي موقف لنا في الحياة. ونحن نملك 4 مشاعر أساسية، وهي الغضب والخوف والحزن والسعادة. وأما غيرها من المشاعر فهي مزيج منها، كالحنين وهو خليط بين الحزن والسعادة. لما نملك المشاعر؟ أحيانا يتمنى البعض أن يفقد المشاعر، وخاصة السلبية منها مثل الغضب والحزن، ولكن لتلك المشاعر أهمية بالغة لمواصلة الحياة. فالغضب يدفعنا للدفاع عن أنفسنا، ودونه نتحول إلى عبيد. إنه غريزة الحرية والحفاظ على النفس. وأما الخوف فيدفعنا إلى التمهل، ويجبرنا على التوقف والتفكير وتجنب المخاطر، حتى وإن لم يكن عقلنا الواعي قد تبين وجه الخطورة التي نشعر بها بعد. وكذلك الحزن، فهو يخلص نفوسنا من الإحساس بالألم الناتج عن فقدان شيء أو شخص ما. والتغير الكيميائي الذي يحدث أثناء الحزن يساعد عقولنا على التحرر من الألم، ويساعدنا على تخطي المواقف الصعبة والبدء من جديد للتواصل مع البشر والحياة. تفسير الصخب عند الأطفال عندما تخرج المشاعر عن نطاق السيطرة. إن الطفل عادة ما يعمد إلى المبالغة في رد فعله بالنسبة لبعض المشاعر، وبالتالي يتلاعب بمشاعر والديه. إن المشاعر التي يتظاهر بها الطفل هي المشاعر الصاخبة، فالغضب يصبح نوبة غضب حادة. فلا تسمح لنوبات الغضب التي يأتي بها أطفالك أن تسيطر على مشاعرك تجاههم، فكل ما هو مطلوب أن تتجاهل الطفل أو تحتويه بأمانة. والحزن يتحول إلى العبوس الدائم عند الطفل، وإن أولينا الطفل العابس العناية والحب سيتعلم الطفل أن الحب نابع من العبوس. فعليك تجاهله وتعليمه أن العبوس من الأمور المثيرة للسأم، والخوف يتحول إلى الخجل. فعلم طفلك أن يكون اجتماعياً، وأن ينظر إلى الشخص الذي يخاطبه ويلقي التحية مخاطباً الشخص باسمه. الفصل الخامس: الطفل الأكثر سعادة واستقراراً قد نشأ في ظل أسرة شديدة الحزم. إن السر في الأسر الحازمة أنهم يتسمون بالشدة، في الوقت نفسه يتسمون بالقدرة على الاحتواء، كما أنهم يتشبثون بالقواعد والأسس إلى الحد الذي دفع الأبناء إلى احترام هذه القواعد حتى يبقوا بمنأى عن المشاكل. أي أن هناك قواعد صارمة بالإضافة إلى عاطفة إيجابية. وهناك 3 أنواع للتربية. الأولى: التربية العدوانية. في هذا المنهج من التربية يكون الأب أو الأم غاضبا طوال الوقت من سبب بعيد كل البعد عن سلوك أطفالهم، فيكون نابعا من أسباب أخرى كالزواج بحد ذاته أو العمل، أو لكونهم أصبحوا آباء في وقت غير مناسب. ويصب هذا الغضب على الأبناء بالتعنيف الجسدي أو اللفظي، وبالمقابل الأبناء يستجيبون لآبائهم بالمثل. وأن العدوانية تحول المنزل إلى ساحة قتال، وتنتهي بالطفل إلى الجبن أو المهانة أو التمرد والتحدي، أو بمزيج من كل هذه العواطف. الثانية: التربية السلبية، وهي النقيض تماما للتربية العدوانية، وتسمح للأطفال أن يتصرفوا بشكل سيء، وغالبا ما يكون الأب مستسلما لمتطلباتهم، ويدخل في حوار ومناقشات طويلة وغير فعالة مع الأبناء. الثالثة: التربية الحازمة. تتسم التربية الحازمة بالوضوح والصرامة،
في اتخاذ القرارات والتعامل مع الأبناء. وإذا كنت ترغب في معاملة أبنائك بحزم، فعليك أولاً أن تكون واضحاً في تفكيرك، وتمتلك قدرة تواصل جيدة وإنصات فعال، ولتكن واضحاً في إعطاء الأوامر، وقادراً على تكرار ما تريد لعدة مرات حتى تحصل عليه. وأخيراً، ابقى قريباً منهم لإعطائهم القدر الكافي من الاحتواء، وإن أهم ما في الأمر المثابرة، وألا تلجأ للمناقشات والتبريرات. عليك عزيزي أن تعطي الأطفال دوراً في الأعمال المنزلية حتى يتولد لديهم حس المسؤولية والقدرة على الاستقلالية. فإن المراهق إذا اعتاد على لعب دوره في المنزل فلن يستطيع التخلي عنه، وسوف يتحول ببساطة إلى روتين إيجابي في الحياة. اقتباس: إن مهمتنا في تربية الأبناء هي منحهم صورة واقعية وردية بعض الشيء للعالم، حتى يكون بوسعهم أن يبنوا مسيرتهم على أساسها وهم يمضون في الحياة، وهكذا يتمتعون بالصلابة والأمان الداخلي. الفصل السادس: العائلة الصغيرة جزء من عائلة كبيرة ممتدة يحتاجها الآباء للمساندة في تربية الأبناء. تغير مفهوم العائلة في الآونة الأخيرة، وذلك لظهور المدن الكبيرة وابتعاد الأفراد عن القرى والمدن الصغيرة، مما يعني ابتعادهم عن عائلاتهم الممتدة. ومعها تغيرت الكثير من المفاهيم والأسس، ولذلك ننصحك بتكوين عائلة ممتدة من أشخاص قد تقابلهم في أماكن مختلفة، لهم القدرة على مساعدتك ومساندتك في ظروف حياتك ورعاية أبنائك. كما أن الطفل يستمد شعوره بالطمأنينة لأن أبويه يقضيان وقتا معا، فالتقارب بين الأبوين يعد أمرا بالغ الأهمية، ويساعد ذلك على نمو الطفل في جو أكثر أمانا وسعادة. علينا إدراك مراحل نمو الطفل لنتمكن من التعامل مع أبنائنا، وهي كما يأتي: من الميلاد حتى 6 أشهر. في هذه المرحلة لا يحتاج الطفل سوى الشعور بالأمان وعدم تجاهل صرخاته التي يصدرها طلبا للمساعدة. من 6 أشهر حتى الشهر 18، وهي مرحلة شروع الطفل في تعليم نفسه بنفسه، ليتذوق ويتعثر ويحمل ويسحب ويلتهم كل ما تقع عليه عينه، أي أنه ينتقل إلى العالم الكبير. وعليك في هذه المرحلة توفير مكان آمن للعب، ثم يتولى الطفل جميع المهام. ويجب أن نحرر الأطفال في هذا السن من أي قيود. من 18 شهرا إلى 3 سنوات يبدأ الطفل في هذه المرحلة باستخدام عقله، إذن هو الوقت المناسب لشرح بعض الأمور البسيطة. وفي هذا السن يجب أن تستعد الأم لاستخدام طفلها لكلمات مثل لا أو لا أريد، فقد يرغب الطفل ببعض الاستقلالية. من 3 سنوات إلى 6 سنوات يبدأ الطفل في هذه المرحلة اللعب مع الآخرين، وتبدأ هنا مرحلة الأسئلة اللانهائية: متى؟ لماذا؟ كيف؟ ماذا لو؟ لما لا؟ لماذا مرة ثانية؟ عندما يثرثر الطفل هكذا انظر إلى الأمر باعتباره وقتا مناسبا لتنمية المهارات اللغوية وبعض المهارات الأساسية. من 6 إلى 12 يبدأ في هذه المرحلة الإبحار في عالم المدرسة والصداقة والحياة بشكل عام، والتعرف على قواعد الحياة. ويأتي دور الآباء في هذه الحالة بالالتزام بالحزم فيما يتعلق بالقواعد الهامة، والتفاوض والوصول إلى حل وسط في كل ما يمكن أن يخضع للتفاوض. ومن هنا يتعلم الطفل مهارات الأخذ والعطاء. من 12 إلى 18 إنها مرحلة الرحيل بعيداً عن الأسرة والانتقال مرات عديدة استعدادا للقفزة الفعلية داخل حياة النضوج. على الآباء في هذه المرحلة التخلي عن السيطرة المطلقة وإعطائهم المساحة الكافية لأخذ دورهم بالحياة. ومن مميزات هذه المرحلة: أولاً، يتقدم الطفل في فترة المراهقة بشكل يشبه المد والجزر، من الحياة داخل المنزل إلى الحياة خارج إطار الأمن بالأسرة والعكس. ثانياً، يزدهر الجانب الجنسي لدى المراهقين، مما يجعلهم بحاجة لأن يسمعوا الإرشادات المناسبة في هذا الجانب. ثالثاً، يدخل الطفل مرحلة البلادة، وهي في سن 13، والسر في ذلك هرمونات البلوغ داخل جسمه، وأن النمو المفاجئ يشرع بإثارة الفوضى في جهازه العصبي، فلا داعي للقلق، ستعود الأمور إلى طبيعتها في سن 14. الفصل 8: تذكر دائما أن أطفالك يحتاجونك سعيدا وفي صحة جيدة. إن من الأخطاء الشائعة في تربية الأبناء هي خدعة الأب والأم الخارقين ولزوم التضحية من أجل الأبناء، وأن عليهم تلبية جميع احتياجاتهم من الترفيه والتعليم والحب والعواطف والطعام والشراب والأمان والملبس والنظافة بشكل أو بآخر.
فقد يشعر الوالدان بعاطفة سلبية اتجاه أبنائهما، فإن وطأة الأعباء يمكن أن تدفع الآباء إلى بلوغ حد العجز والإحباط. ولذلك عليك التدرب على الاعتناء بذاتك وإعطاء الأولوية للاهتمام بالنفس والاهتمام بالحياة الزوجية وتوفير بيئة إيجابية لتربية الأبناء. وتذكر دائما أن كل إنسان يحتاج إلى مصدر وقود ليكمل في مسيرة الحياة، ويكون مصدره من الرفقة والصحبة الجيدة من الأصدقاء والأهل، إضافة لتخصيص الوقت الكافي لحياة زوجية سليمة. وتذكر أن الأسرة الحازمة لها القدرة على توفير الطاقة باستخدام الرفض الهادئ. الفكرة البارزة: إن الكلمات الإيجابية سوف تساعد أبنائك على التفكير والتصرف بطريقة إيجابية، كما أنها سوف تشعرهم بالقدرة على الإنجاز في الكثير من المواقف. سوف يتصورون النجاح وسوف يقودون أنفسهم إلى النتائج الجيدة. إن كلماتنا المشجعة سوف تبقى معهم إلى الأبد. الخاتمة: قد تطرح على نفسك الكثير من الأسئلة، وقد تعجز عن الإجابة عنها في رحلة الأبوة والاعتناء بالأبناء، وأهمها: هل أبنائي يكنون مشاعر الحب تجاهي؟ وتدرك أنك قدمت الكثير والكثير من أجلهم، وتدبرت أكثر أمورهم، وقد وفرت كل احتياجاتهم منذ نعومة أظافرهم حتى بلوغهم. لكن لا تقلق، فهو يضاف إلى حسابك، وأنهم يدركون كل ما قدمته لهم. وتذكر أن طفلك سيكون على صورة التي رسمتها له، فكن على حذر فيما تعطيه من معلومات أو تمنع عنه من محظورات. وأما تصرفاته الطائشة فما هي بالغالب إلا طاقة زائدة، فاعرف كيف تصرفها بالنشاطات العقلية والجسدية. وأخيراً، أنتم كآباء وأمهات بالغين عاقلين تحتاجون الحب، فما ظنكم بالأطفال؟ أليسوا أحق بالحاجة للمحبة والحنان؟ فلا تبخلوا عليهم بها، لأن الحب أساس كل أسرة سليمة وأبناء متميزين.